ما هو التوحيد؟ قهون دوني ووت نينغول الله سبحانه وتعالى. قد يسألك إنسان هل أنت موحد؟ تقول نعم أنا موحد. يقول ما هو التوحيد؟ قل أما لندن أنك ووت نينغول الله سبحانه وتعالى إن هي جن ولندن ما قهون دوني ووت نينغول. هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. أن أنك ووت نينغول الله سبحانه وتعالى نونج تتي توحيد ولندن الله سبحانه وتعالى نونج تتي نوفو. إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. وتنقول الله سبحانه وتعالى كونكو هاني كونكو هرتانيمو إمرد وتنقول الله كانكو ونيكو تجي كانكو ونيكو جي كانكو ونيكو هديرتا. هذا معنى أن التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. أوندو هول لي وندما توحيد نفتي بكتاتي أوا. الأول توحيد الربوبية هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. أو أرانوندوم وتنقول الله سبحانه وتعالى هد كانكو انتبوهم كانكو غوتو انتبوهم كانكو نهديروه. الثاني توحيد الألوهية توحيد العبادة هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة لا يعبد إلا الله سبحانه وتعالى. يمون دون نوري بيك توحيد ينكو وتنقول الله سبحانه وتعالى الدوان قال دعوة جريوتا وانتا نوني ودوان سيونا الله سبحانه وتعالى. الثالث توحيد الأسماء والصفات إفراد الله سبحانه وتعالى بأسماء وصفاته بأن نثبت لله ما أثبت لنفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم. نون تموم وتنقول الله إمر ده إلا ما كورين كيوم إيه صفاتي ما كو مؤيدين هن وون دوم كو تابنتين نقول الله سبحانه وتعالى كون كو تابنتين نهار ما كو إمر ده إلا كيوم إيه صفاتي إكو تابنتين نقول نلا رما كون صلى الله عليه وسلم إمر ده إلا صفاتي. وننفي كل ما نفى الله عن نفسه ونفى عنه رسوله صلى الله عليه وسلم. ريوين دندان قال كو الله هو ريو إيه ما كو جاء sifaji duit wala ille duitire wala sifaji ana horema timma kajuma nela roma kon sallallahu alaihi wasallam nunazzih allah subhanahu wa ta'ala an mumathalat al khalq wa intina allah imor nandin tingol itaguma kongo na'am wa naqul amanna saddaqna sallamna la nas'al kayf aw lima laysa lana illa ar-ridha wat taslim wallahu a'lam de no non sakitoro do mana wotin go allah subhanahu wa ta'ala imorde ille makko en kajuma e sifaji makoli woni mennani enani en gondini en jebbilike en lanotako ko honno way ko honno ille makore way ko wadani en ton ko jebbilagol sabo Allah subhanahu wa ta'ala halta sona gonga dilal mu sallallahu alaihi wasallam halta ko wona gonga Allah woni andudo.